لو الحكايه فيها ان فيتو حاجات تقيله حاجات تقيله يعني ممكن تبقى حاجات اوزان بيشيلوها يعني حاجات يعني مثلا جلابيه إيه؟ طرحه عبايات كتيره جلابيات معرفوش بقى المنطقه حاجه ان هم بيسرقوا إيه؟ معرفوش المنطقه ان هم بيسرقوا ويروحوا بيجوا محدش كله يعني خايف. هو لا يعني هم كذا مره بص حته ابره اهي ابره اهي شايف الابر بص ابره اهي وقطره اهي ابره هنا فيه